السلام عليكم خوتي طلبة إخواني أخواتي الطالبات إخواني الطلبة. دونك نلتقي في فيديو جديد. الهدف من هذا الفيديو إن شاء الله هو إطلالة على أهم لي كيسيون كود اللي ممكن تطرح. دونك نبداو بالمقدمة الشهيرة. شنو هي لا ميكرو إيكونومي أو ما معنى الاقتصاد الجزئي؟ الاقتصاد الجزئي هو c'est une science qui étudie les principaux comportements des agents économiques. يعني c'est une science اللي كدرسنا لي كومبورتمون السلوكات ديال لي زاجون ايكونوميك كل واحد بوحديته وممكن يتلاقاونا طبعا في المارشي. اذا لا ميكرو ايكونومي سي اون سيونس كي ايتودي لي برينسيبو كومبورتمون دي زاجون ايكونوميك. شنو هي لا راسيوناليتي ايكونوميك او ما يسمى بالعقلانيه الاقتصاديه؟ العقلانيه الاقتصاديه مرتبطه بلوبتيميزاسيون، ان كل واحد باغي اوبتيميزي لوبجيكتيف ديالو، باغي اوبتيميزي يعني يوصل لو ماكسيموم بوسيبل ديال لا ساتيسفاكسيون ديالو، يعني الامثله. اذا لا راسيوناليتي دي زاجون، لو برينسيپ دو لا راسيوناليتي دي زاجون ايكونوميك، هاد المبدا ديال العقلانيه الفاعلين الاقتصاديين سيبيلكو شاكان دونتر او كي قلنا بان كل واحد فيهم عنده لو كاركتير دي بريفيرونس، كل واحد يفضل اشياء على اخرى. لا راسيوناليتي ممكن نقولوها تو سامبلومون سي اون فولونتي d'amélioration au maximum la satisfaction la situation عفوا. هي ممكن أن العقلانية نقولوها بكل بساطة هي إرادة الشخص إلى التحسين القصوي لوضعيته اللي كتسمى لوبتيموم، لا سيتياسيون دوبتيموم اللي هي لوبتيميزاسيون. إذا لا راسيوناليتي دي زاجون مرتبطة بواحد الكلمة اسمها لوبتيميزاسيون. دو بيان سون سبستيتويابل. فوقاش كيكونوا دو بيان سون سبستيتويابل؟ فوقاش كيكونوا دو بيان كيعوضوا بعضياتهم، يعني انني ممكن انني نستعمل هاد السلعه وممكن انني نستعمل سلعه اخرى. سيل بوف ساتيسفير لو ميم بوزوان، اذا كانوا بجوج بهم ممكن انهم يلبيو نفس الحاجه. Si le prix de l'un augmente, la quantité demandée de l'autre augmente aussi. Si le prix de biens augmente، اذا الثمن واحد فيهم طلع طلب على اخر عايد زاد. علاش؟ لان عوض ما يشريو هادي غادي يشريو هادي. اذا الثمن هاد السلعه طلع طلب على اخر غادي يتزاد لان اخر اللي كيعوضو باقي رخيص، وبالتالي هادو كيتسموا دو بيان سبستيتيابل. Deux biens complémentaires, ce sont deux biens. Si le prix de l'un augmente, la demande de l'autre diminue. لأنهم كيمشيو بجوج. إذا واحد فيهم غلا لا دوموند ديالهم بجوج كطيح. Je répète. Deux biens complémentaires يعني جوج كيكملوا بعضياتهم. Si le prix de l'un augmente. إذا الثمن واحد فيهم طلع la demande des deux كتهبط. علاش؟ لأنهم كيتمشاو بجوج ولا ما كيتمشاوش بجوج. D'abord l'ensemble budgétaire. Quel est l'ensemble budgétaire? L'ensemble des paniers qui sont accessibles pour le consommateur à un prix et un revenu donné s'appelle l'ensemble budgétaire. إذا شنو هي مجموعة ديال البيجي أو ما يسمى بالقدرة الشرائية؟ هي مجموعة من السلات، مجموعة من الكميات اللي ممكن ان الكونسوماتور يوصل لها، كي سون اكسيسيبل، ممكن الكونسوماتور يوصل لها ان بري ان ريفوني دوني، بواحد الثمن وواحد بواحد الريفوني وبواحد البي، موضوع ديجا في السوق. علاش؟ لان لو بري اي لو ريفوني سون فيكسي طبعا. كنقولوا سو سون دي دوني اكزوجين خارج المنظومه ديال الكونسوماتور. الكونسوماتور ما كيتحكمش في لو بري وما كيتحكمش في لو ريفوني ديالو، وخصوصا لو ريفوني ديالو. اذا لونسومبل بيديوتير هي سي ان انسومبل، عقلوا وكانكم كتحفظوا دابا، سي ان انسومبل دو بانيي كي سون اكسيسيبل، اللي ممكن يوصل له اكسي، ممكن يوصل له الكونسوماتور بواحد الثمن بواحد الريفوني كيشبرو. لو تيرم ايتيليتي، لا ساتيسفاكسيون اي لو بونور. ملي نسمعوا ليتيليتي، شنو المعنى ديال ليتيليتي؟ هي سي اون فونكسيون كي موزور لا ساتيسفاكسيون، qui mesure le bonheur. Les courbes d'indifférence sont des droites. Des droites. On dira que les deux biens, dirham et euro, sont des substituts parfaits.
دونك لي كورب دانتيفيرونس قلنا ملي كنقولوا لي كورب دانتيفيرونس غنهضروا على شنو معنى السبستيتيابل بارفي. السبستيتيابل بارفي غنعطيو طبعا مثال. الدرهم والاورو ميمكنش يستعملوا في نفس الوقت، يعني ميمكنش تمشي عند البقال وتعطيه 10 دراهم وواحد الاورو، اما تخدم هذا ولا هذا، اما تشرب سيدي علي ولا تشرب سيدي حرازم، اما تشرب هذا ولا تشرب هذا، اما اذا دوك جوج الحاجات اللي اما تشبر هذا ولا هذا كيتسموا سون دو دو بيان سبستيتيابل بارتي. وطبعا البارتيه اللي موجوده فيها هاد دو بيان سبستيتيابل كتسمى لاكور دانديفيرونس. هذا ماشي التعريف ديال لاكور دانديفيرونس، وانما جزء منه لاكور دانديفيرونس ديال دو بيان سبستيتيابل بارفي. دو بيان كومبليمونتير دار. عقلوا العنوان هو لاكور دانديفيرونس ماشي التعريف ديالها، العنوان هو لاكور دانديفيرونس. Deux biens supplémentaires parfaits. On a du courbe d'indiférence en forme de 1. ملي كنقولوا complémentaire parfait يعني كيكملوا بعضياتهم، بحال السكر واتاي، بحال البنزين والسياره، بحال الفونيس والتليفون كيكملوا بعضياتهم. عقلوا حنا قلنا قبيلاتي اذا الثمن واحد فيهم طلع الطلب على الاخر كيتحته صافي. علاش؟ لانهم كيتمشاو بجوج. قلنا عندهم لاكور دانديفيرونس اون فورم دو ال، الشكل ديالهم هو الشكل د ال. اذا شفتي شي كورب دانديفيرونس الشكل ديالو ال، هادو كورب دانديفيرونس بارفيت. اذا شفتي واحد المستقيم مائل واخر فوق منه مائل واخر فوق منه مائل كتسمى سبستيتيابل بارفيت. اذا شفته فحال الشلجم، اذا شفته هابط كيكون سبستيتيابل. لا مونوتونيسيتي دي بريفيرونس. شنو المعنى د مونوتونيسيتي؟ il faut avoir toujours plus. La monotonicité كتعني بان لو كونسوماتور دائما باغي انه يساتيسفي لو ماكسيموم، باغي شي حاجه كثر، كتسمى لا مونوتونيسيتي دي بريفيرونس. لي كورب دانديفيرونس سون كونفكس. دائما لي كورب دانديفيرونس ديال عقلو ديال لي بيان سبستيتيابل كيكونوا دائما كونفكس مقعرين. La pente de la courbe d'indiférence en un point كتسمى le taux marginal de substitution. إذا قال لك شنو TMS هو la pente de la courbe، هو الميل de la courbe في نقطة معينة. Lien entre l'utilité et TMS. L'utilité avant et après substitution. L'utilité ما بعد التعويض وقبل التعويض، يعني أنني ممكن لا كورب دانديفيرونس يكونوا فيه جوج الأرقام، 1 5 3 كمثال، و1 3 4. اذا نقصت واحد الكميه من هنا وزدت هنا ليتوليتي كتبقى نيت. لو تي ام اس شنو هو سيتانتو كيمكنني انني نعوض هذا بهذا ولكن نبقى في لو ميم دوغري توتيليتي، يعني دلتا يو ايكال زيرو، يعني ليتوليتي هي نيت. ليتوليتي ممكن تكون 100 ولا 150 ولكن انا غير حيدت شويش من هنا ونزلته هنا. اذا ليا اونتر الرابط ما بين قلنا l'utilité et de TMS. L'utilité avant et après substitution de la petite quantité doit être la même, c'est-à-dire delta U est égal à 0. La loi de la demande, طبعا كلشي كيعرفو، si la demande d'un bien augmente, إذا الطلب على un bien augmente, quand le revenu croît, alors la demande de ce bien diminue, c'est son prix augmente. Son prix augmente، طبعا غتقراو البري ديالها augmente يعني الثمن طلع، لا دوموند طاحت. وانتم كتعرفوا بان الثمن ديال شي سلعه اذا طلع شنو كيوقع يعني ان طلب على شنو كيوقع له طبعا كيطيح. اذا الثمن ديال شي سلعه طلع طلب على طبعا كيطيح، طلب ديمينيو. لا كورب دانجيل انا كنقولها ديما دينغيل. لا كورب دانجيل حفظتها دينغيل بقيت كنقولها دينغيل. لا كورب دانجيل هي واحد العلاقه، هي واحد الداله R en fonction de X، يعني R كتساوي كمثال 1 على 3 X، R كتساوي 4 على 3 X. هاد العلاقة هذه كتسمى la fonction d'Engel، la courbe d'Engel. La courbe d'Engel c'est une représentation de la fonction Rx1. C'est une représentation ou تمثيل de la fonction R en fonction de X1. Ça va? Élasticité revenue. On peut dire de la même manière، ممكن نقولوا بنفس الطريقة أننا
عن طريق l'élasticité revenue on mesure l'impact. L'impact de quoi? كملوها. L'impact de la variation du revenu sur la demande. L'impact de la variation du revenu sur la demande. Je répète, l'élasticité revenue, l'élasticité بصفة عامة, on peut de la même manière mesurer l'impact de la variation. شنو اسمها élasticité revenue ياك؟ هتقولوا la variation de la demande, la variation de la demande en fonction de revenu. إذا كانت élasticité prix, la variation de la demande en fonction du revenu. هذه طبعا قلنا élasticité revenu en fonction de revenu, élasticité prix en fonction de prix. ديك la variation خليتها لكم محلولة باش إذا كانت élasticité revenu تقولوا la variation de la demande en fonction de revenu. إذا كانت élasticité prix, la variation de la demande en fonction de prix. واضحة الفكرة؟ élasticité revenu هي la variation de la demande en fonction de revenu. بدلالة الرevenu. وأخرى طبعا élasticité prix هي l'impact de la variation de la demande en fonction du prix. إذا كانت طبعا prix. Surplus de consommateur. إذا شنو هو السوربلي؟ شنو هو الفائض للكونسوماتور؟ Si le prix est une fonction intégrable, إذا كان le prix ممكن أنني نعمل له l'intégral، ممكن أنني نعمل له l'intégral يعني ممكن أنني نعمل تكامل. Le surplus de consommateur est défini par هاد العلاقة. Le surplus de consommateur هي المساحة اللي بالضبط من 0 ل x1 بي x في دي x ناقص بي طبعا دو ألفا مضروبة طبعا في x. جو بونس بأن طبعا طبعا اس كتساوي سيغما من 0 الانتيغرال من 0 ل x د بي دي x دي x ناقص بي دي x طبعا في x. العكس ديال لو سوربلي دو برودكتور. Surplus de producteur هو le prix في la quantité moins l'intégrale. Au surplus de consommateur هو العكس. La fonction ناقص le prix في la quantité. إذا عقلتوا باش تكونوا ذكيين، إذا قال لك surplus de producteur هو le prix في la quantité moins بي اكس في دي اكس، يعني moins ديك الدالة ناقص الدالة. ديك دي اكس ما هي الا اش؟ ما هي الا طبعا الفارياسيون من 0 ل اكس، يعني بي اكس ديجا كتكون معطي. وطبعا فقط باش تعقلوا طبعا على لا غولاسيون، عندي بي اكس في دي اكس اذا قلبتيهم كتعطيك تقريبا لا فورمول ديال سوربلي دو برودكتور. لو كو دو لافي مفهوم طبعا عميق، ولكن ما كتجبروش طبعا في المقرر دائما. لو كو دو لافي، لانديس دو كو دو لافي، هذا المعيار اللي كيتسمى تكلفات الحياة. موزور لو بيان اتر، يقيس لنا مدى السعادة en comparant la valeur d'un panier acheté à des prix relatifs à deux périodes. شنو المهمة ديالو ولا شنو كيعاوننا اننا كنقارنوا القيمة ديال واحد ان بانيي اللي شريناه بلي بري ديال شحال هادي. يعني ان بانيي كمثال كمثال جوج ديال التلفازات ومع ثلاجة، كنقارن هاد جوج د التلفازات مع ثلاجة، القيمة ديال المونطون ديالهم شحال دابا بالقيمة شحال هادي كيتسمى لو كو دو لافي، شحال خسرنا. وغتلاحظ بان دائما السلع كيطلعوا، يعني حنا شنو كنقولوا؟ حنا كنقولوا طبعا بان هاد جوج ديال التلفازات وطبعا الثلاجة دائما غيفقدوا القيمة ديالهم. اذا دائما كاينه ان كو اللي هي تكلفة. لا دوموند مارشاليان، لا دوموند مارشاليان طبعا عندنا لا فونكسيون كما كتشوفوا، لا فونكسيون كما كتشوفوا x1 x2 x1 à la puissance alpha وطبعا x2 à la puissance بيتا. وما نساوش ملي كنقولوا طبعا لا دوموند مارشاليان مرتبطه بالماكسيميزاسيون دو u، وطبعا لا كونترانت كتكون بيدجيتير. جو ريبيت، لا كونترانت بيدجيتير وطبعا ماكس دو u، هادشي اللي ديجا كتعرفوا. جو في ماكسيميزي u en fonction de la contrainte budgétaire. La demande hicksienne العكس، هو أنني باغي أنني نمينيميزي لو كو، وديك لا فونكسيون كتكون معطية، ديك لا فونكسيون ديتوليتي كتكون كونستون. ملي كنقولوا اس ا سي يعني سو لا كونترانت، يعني شنو المعنى؟ أن لا كونترانت بودجيتير كتولي كونترانت دو ساتيسفاكسيون.
je maximise la fonction utilité دابا العكس je minimise P1 x1 زائد P2 x2 اللي هي تكلفة كنمينيميزي المونطون. طبعا عطيتكم الفرق ما بين لا دوموند مارشاليان و لا دوموند هيكسيان. لا دوموند هيكسيان je minimise le montant sous la contrainte ديال هاد الدالة ديجا ثابتة ليتوليتي ثابتة. العكس هادي ليتوليتي كتكون جو في ماكسيميزي هاد ليتوليتي sous la contrainte طبعا budgétaire اللي هي P1 x1 زائد P2 x2 est égal à R. D'abord, théorème d'impossibilité d'Arao. Sous les hypothèses, les préférences sociales sont assimilées aux préférences d'un seul individu. Donc, حسب بزاف النظريات les préférences sociales الأفضليات الاجتماعية ممكن أن المجتمع كامل يمثله تقريبا في شخص معين واللي تقريبا aux préférences d'un seul individu. إذا les préférences sociales كاملين ماشي شخص واحد ولا جوج ممكن اسيميليوهم ممكن نشبهوهم بلي بريفيرونس دان انديفيدو. هذه كيتسمى تيوريم دامبوسيبيليتي دارو. efficacité au sens de Pareto. efficacité de sens au sens de Pareto كما كتشوفوا une situation d'un groupe d'individus est efficace au sens de Pareto. فوقاش كتكون اون سيتوياسيون واحد الوضعيه ديال واحد المجموعه من الناس efficace فعاله au sens de Pareto. C'est il n'est pas possible d'accroître la satisfaction d'un individu sans diminuer celle d'un autre. فوقاش كتكون la situation d'un groupe d'individus efficace au sens de Pareto اذا كان ما يمكنش انك تطلع لا ساتيسفاكسيون شي واحد من ديك المجموعه الا اذا نقصتي لا ساتيسفاكسيون د واحد اخر. هذه هي l'efficacité au sens de Pareto. يعني أن بما أن هناك الحاجيات أو الموارد ديالنا محدودة يعني إذا دخل في الجيم د واحد 100 عرف بأن واحد ديجا خلص ديك 100 وبالتالي كنقولوا بأن l'efficacité au sens de Pareto. Pareto طبعا هو عالم، أرو عالم، هيجز مارشال عالم، وطبعا وارلاس هو طبعا عالم في الاقتصاد. Donc, efficacité au sens de Pareto, une situation d'un groupe d'individus est efficace au sens de Pareto Foucault. S'il n'est pas possible d'accroître la satisfaction d'un individu sans diminuer la satisfaction de l'autre. Loi de Wallace, la demande et l'offre interagissent entre eux pour induire les prix de plusieurs biens. شنو المعنى؟ loi de Wallace كيقول لك l'équilibre. ما هو l'équilibre؟ ما هو التوازن؟ هو أن لا demande et l'offre الطلب والعرض يتفاعلان فيما بينهما. هما اللي كيأديو pour induire les prix de plusieurs biens. هما اللي كيأديو إلى تحديد الثمن ديال بزاف د السلع. هذا كيسمى هو ليكيليبر جينيرال. شنو المعنى ديال ليكيليبر جينيرال؟ هو تفاعل الطلب مع العرض اللي غادي يحاول ما امكن انه يفيكسي الثمن ديال بزاف د لي بيان والعلاقه ما بيناتهم. اذا نتمنى ان شاء الله يكون الشرح نال الاعجاب ديالكم. هادو لي كيسيون كور كي سو ريبيت. نتمنى لكم التوفيق خوتي. اذا طبعا عجبكم لا فيديو كليكي جيم، بارطاجي طبعا لو فيديو مع الاصدقاء ديالكم. نسالكم الدعاء وبالتوفيق الاخوه ديالي والاخوات ديالي.